السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في الحلقة رقم 14 من استعداد الامتحان الوطني بالنسبة للمسلك بيوف. إذا كما كتعرفوا في هذه الحلقات فما ديجا مصورين باللغة العربية، دونك ديجا كاينين في لي ديسكريبسيون، دونك اللي بغى يستافد من هادشي يدخل. كما أن كاين تصحيح ديال واحد اللايف كنت درتو حول الوراثة البشرية ووراثة الساكنة، حتى هو غادي تلقاه بيان سيغ في لي ديسكريبسيون، وغادي تلقاو كذلك التصحيح ديال واحد الوطني اللي هو الوطني ديال 2018 ولا باردون 2019 الدورة العادية. إذا كهذا الشيء كنحاول ديجا درتو حتى هو في الانستغرام، دونك دخل عندي الانستغرام حتى هو غادي تلقاه ديجا بيان اكسبليكي ومشروح لوراثة الساكنة للوراثة البشرية. إذا اليوم غادي نحاول نعطيكم واحد الريزومي جلوبال سور لا جينيتيك هيومان. دونك سي كوا لا جينيتيك هيومان؟ واحد جينيتيك كي سيغ ا ايتوديي لا ترانسميسيون دي مالادي دون اون فامي. طبيعة الحال كنخدمو على لاربر جينيالوجيك او شجرة النسب. اذا اول سؤال كيتحط ليك الله يرضي عليك على مستوى لا جينيتيك هيومان، واش لاليل ديال المالادي واش هو اليل ريسيسيف ولا دومينون، وعلاش بورتي، واش بورتي على غونوزوم ولا بورتي باغ اوتوزوم. دونك هادو هما لي كيسيون اللي كيتحطوا، متفقين؟ دونك اول حاجه الله يرضي عليك كنعرفوا لي سامبول ديال المال ديال الفاميل، هادشي كامل راه معروف. دونك المال هو كاري، الفاميل كتكون سيركل، الا كانت نون كولوري كيكونوا في ليطا سان في حاله سليمه، كانوا ملونين كيكونوا في ايطا اتان في حاله اصابه. اذا اول حاجه غيكون عندي لاليل ريسيسيف، الله يرضي عليك يكون لاليل ريسيسيف الا كان عندي انديفيدو اتان اسيو دي بارون سان. الا عندك واحد الشخص مصاب ينحدر من ابوين سليمين، شخص مصاب ينحدر من ابوين سليمين، او العكس انه بغا يكونوا عندك دي زانديفيدو سان اسيو دي بارون اتان. هنا العكس، عندك دي بارون اللي هما اتان وعطاونا واحد لي زونفون اللي هما سان. دونك هذه كتكون في حاله ديال ريسيسيف. نعطيك مثال، هاد لاغبغ هذه ديال 2016 غاتراباج. هو عندي واحد لانديفيدو دي زانديفيدو اللي هما كيفاش دايرين اتان و اسيو دي بارون اللي هما سان، دونك اوتوماتيكمون لا مالادي اي ريسيسيف. وخاصها غتكون عند دومينو، غتكون لا مالادي دومينو الا كان شاك انديفيدو اتان ا ان بارون اتان، يعني شاك انديفيدو اتان عنده او موان عنده احد الاباء في حاله اصابه. كل شخص مصاب، كل في الشجره كامله، متفقين؟ وغندير معكم هنايا وغيكون ليكزامان ديال 2013. دونك كنظن بان هاد القضيه ديال دومينو ريسيسيف ما بقاش فيها البروبليم. دابا غادي ندوزو غادي نشوفوا الله يرضي عليكم واحد الفقره الثانيه من السؤال الاول اللي كتكون علاش لا مالادي علاش بورتي، واش لا مالادي بورتي باغ اكس، واش بورتي باغ غونوزوم، واش بورتي باغ اوتوزوم. دونك هادشي اللي غادي نحاولوا نجاوبوا عليه دابا. غادي نشوفوا علاش بورتي، واش بورتي باغ غونوزوم ولا بورتي باغ اوتوزوم. اول حاجه خصني نتفق معاكم عليها الله يرضي عليك، ما كاينش ايغريك ما عندكمش في البروغرام ديال دوزيام اني باك، دونك امبوسيبل تلقى ايغريك في ليكزامان ناسيونال. دونك ديما خصنا نحيدو توجور اون اليمين ايغريك، كنحيدو ايغريك. دونك ايغريك هو واحد الكروموزوم كي بورتي باغ لي زوم، باغ لوم، يعني باغ لي مال، يعني عن طريق الذكر. دونك اون فوا نلقى فيميل اتنت، نلقى انثى مصابه في لاغبغ، كنحيد ايغريك ما كايناش. او بيان كنلقى مال سان ذكر سليم، الا لقيت ذكر سليم ولا فيميل اتنت اون اليمين ايغريك كتمشي. دونك شنو هما لي بوسيبيليتي اللي عندنا؟ سواء عندنا اكس سواء عندنا اوتوزوم، هادو هما لي بوسيبيليتي اللي كاينين. دونك الله يرضي عليكم نعطيكم واحد القواعد اللي خصنا نخدموا بهم. دونك الا كانت عندي المالادي ريسيسيف غنخدم بواحد القاعده، الا كانت عندي لا مالادي دومينونت غنخدم بواحد القاعده. الا ما الا هاد القواعد ما لقيتهمش في لاغبغ، بعض المرات كيعطيوني ليليكتروفوريز او بيان لو طابلو، ليليكتروفوريز ولا لو طابلو. وبيان سور داروه بزاف ديال لي زيكزامان ناسيونو. باغ اكزومبل حطوه عليهم في 2015 بالنسبه يعني الاس في تي، 2013 غاتراباج سيونس مات، و 2017 ولا 2016 حطوها الاس في تي. دونك هاد حطوا لهم طابلو ولا ليليكتروفوريز، كتبقى نفس الخدمه. دونك ركز معايا الله يرضي عليك، ركز معايا. اول حاجه ركز معايا هنا، الا كانت عندي المالادي ريسيسيف كنلعب على واحد القضيه، كان هاد القضيه كتحط بزاف الشباب. دونك الا لقيت فيميل اتانت اسيو دان بير سان، اوتوماتيكمون لا مالادي ني با بورتي باغ اكس، كنحيد اكس. ولكن الا كانت ريسيسيف، دونك دابا كيفاش غنجاوب على هاد التمرين؟ فاش عطاوني هاد التمرين قالوا لي جاوب عليه خدمو.
شوف غادي ندير لها ديالك وركز معايا مزيان. اذا هذا هو 2016 هو 2016 rattrapage صافي. انا غنعطيكم كاع لا بروميير كيسيون. On exploite l'arbre généalogique du document 4, montrer que l'allèle responsable de cette maladie est récessif et porté par un autosome, les chromosomes non sexuels. غير montrer. أنا سهل معاك كاع في l'examen، سهل معاك. إذا نبينا بأنها récessif. كيفاش نبينا بأنها récessif؟ غادي نجي هنا نديرو لنا réponse 1 زعما الكيسيون نيميرو 1. شنو غادي نقول؟ نقول بأنه لاليل نفس اللي يرضي عليكم، نفس هادشي اللي كاتب هنايا نفسه. هاو يعني إلا لقيت ان ديفيدو ata issu de quoi des parents sains. L'allèle responsable de la maladie est récessif. متفقين؟ كار خذ شي انديفيدو اتان اللي بغيتي، اي واحد في هادو عندك الحق تخدم بهذا ولا بهذا ولا بهذا، علاش كلهم عندهم دي بارون سان اللي بغيتي. ناخذ مثلا هادي كار دو atteinte est issue des parents sains. شكون هما هاد لي بارون هادو؟ 1 1 2 صافي مزيان. من بعد ليتاب سويفونت علاش بورتي غنمشي غنحيد إيكغيك، ما نفكرش غنحيد إيكغيك مباشرة. دونك لا مالادي علاش نحيد إيكغيك؟ حيت عندي فيميل اتانت او بيان عندي ان مال سان اللي بغيتي. دونك لا مالادي n'est pas portée. La maladie n'est pas portée. صافي شنو غادي نقول هنا؟ Donc la maladie n'est pas portée par Y. Elle n'est pas portée par Y car on a une femelle atteinte. صافي. دابا غادي نمشي لهنايا. واش portée par X n'est pas portée par X علاش؟ حيت عندي femelle atteinte issue d'un père sain. Une fois كتكون عندي femelle atteinte issue d'un père sain et la maladie est récessive. كنعاود نقولها. خاص تكون لا مالادي ريسيسيف الله يرضي عليكم. علاش خاصها تكون ريسيسيف؟ عاد نكون متاكد من هاد القضيه هادي. دونك نفترضوا بان بورتي باغ اكس. الا كانت بورتي باغ اكس غتكون اكس. الا كانت بورتي باغ اكس الفاميليا يكون عندها اكس غتكون اكس بوتي تام. عاد من خدات هاد الاكس هادي مع عند باها. علاش جات هنا بوتي تام؟ باغ اكزومبل المالادي عطيتها بوتي تام ولا ليل نورمال ولا ليل دومينون غران تان مثلا. صافي. دونك المالادي غادا تكون ريسيسيف. دونك بوتي تام غتجي من عند البير يكون اكس بوتي تام ايكغيك. خصو يكون مريض، خص بوها يكون مريض. واش بوها مريض؟ بوها ماشي مريض. دونك ني با بورتي باغ اكس. كنجي وكنقول لا مالادي هنا شنو قلنا؟ ني با بورتي باغ ايكغيك car on a une femelle atteinte ou n'est pas porté par X car la femelle de 3 atteinte est issue d'un père sain. شكون هو هذا البير هذا؟ هو 1. دونك la maladie est portée par un autosome. صافي. دونك هادشي اللي كيدار ديالكم. دونك هادشي اللي كاين. حنا جاوبنا دابا على لا بروميير كيسيون. متفقين؟ دونك هادشي اللي كاين الشباب. دابا الله يرضي عليكم غنبداو نحطو لي جينوتيب. غنشوفو لي سامبول اللي عطاونا بوتي تاش وعطاونا غران تاش. عطاونا بوتي تاش وعطاونا غران تاش. بوتي تاش و غران تاش. الريسيسيف ساهل. اي واحد ريسيسيف. وشكون هو الريسيسيف؟ هي المالادي.
اي واحد مرض عنده بوتيتاش بوتيتاش. اللي دومينون اللي نورمال اللي فيه المشكل اما غيكون عنده غران اش او بيان غيكون عنده غران اش بوتيتاش. صافي. دونك هنا الله يرضي عليكم اي واحد مرض في لاغبغ راه عنده بوتي اش. اي واحد مرض. صافي. دونك اذا الله يرضي عليكم بحال دابا هادو وليت عارفهم. علاش عارفهم؟ هذا غيكون عنده غران تاش بوتيتاش. علاش؟ حيت هذا ما عنده نخدم البتيتاش، وحده من عند الام وحده من عند الاب. صافي. دونك سي غران تاش بوتيتاش وهنا سي غران تاش بوتيتاش. ميم شوز بالنسبه لهادو. اي واحد عنده ولد مريض عنده غران تاش بوتيتاش. اي واحد عنده ولد مريض عنده غران تاش بوتيتاش. هادو ما عرفتش. واخا ولدو واحد الابن اللي هو سليم، واحد لونفون اللي هو صح، يقدر الولد الجاي يكون مريض. دونك هادو غيكون عندهم دو بوسيبيليتي. صافي. دابا غادي نكمل الخدمه ديالي بالنسبه للتمرين. السؤال الثاني قال لك عطيني لي جينوتيب ديال 1 2 2 4 2 5. ديك البغوص واخا غادي نجيو هنا. جينوتيب، بغاو الجينوتيب. دوزيام كيسيون، لا ريبونس 2. دونك بغاو الجينوتيب ديال من؟ ديال 1 2 2 4 و 2 5. صافي. هنا 1 2 ياك سي 1 2 وي 1 2. فين هو 1 2؟ 1 2 دابا ولا معروف غران تاش بوتيتاش. نقدر ندير كاع جوستيفيكاسيون. إلي سن et donne un enfant atteint. ندير كاع جوستيفيكاسيون. هي سليمه وتنجب ولا تعطي. كتعطي شنو؟ كتعطي ابناء في حاله اصابه. 2 4 هذا باين. بوتي اش car elle est atteinte. هذا باين عادي. 2 5 فيه الشك ما نقدروش نعرفو. سي غران تاش و غران تاش بوتيتاش ما نقدروش نعرفو. متفقين؟ علاش؟ حيت هو سان وما عندوش شي ابن اللي هو مصاب. نا با دونفون ولا ما عندوش واحد لونفون اللي هو اتان. صافي. دونك هادو هما لي جينوتيب. تري بيان. عندنا لو كوبل 2 2 et 2 1 désirent avoir un troisième enfant. Déterminer la probabilité pour que ce couple donne naissance à un enfant atteint de la maladie. Donc السؤال اللي وراه شنو طلبوا منا باننا شنو نعطيو الحاله ديال من ديال انجاب طفل ولا واحد لونفون اتان انطلاقا من لي كوبل دو 1 و 2 بدا. هذه القضيه ساهله هذه صراحه. اش كندير؟ كنحط غير لي بارون les phénotypes, les génotypes et les gamètes N. وكنحط بالنسبه لي بارون شكون هما؟ سي 2 1 fois 2 2. les phénotypes c'est grand H يعني سهم مع سهم. هنا سي grand H petit h grand H petit h. شحال غيعطي جوج. غيعطي grand H petit h 50%. كندير ليشيكي دو كروازمون. l'échiquier de croisement de 1 de 2 وكنحط grand H petit h كم دار لاكي grand H مع grand H هي grand H مع petit h c'est grand H petit h grand H petit h هي petit h. صافي. دونك شحال مرات عاودات petit h واش نبغاو جوستيفيي ولا عطيني شنو بلاتي نشوف. l'enfant atteint هي 25%. donc 1 quart petit h هي 25%. 3 quarts grand H 75%. donc la probabilité d'avoir un enfant atteint c'est 25%. donc هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لوك كان اللي هي تري سامبل ماشي صعيبه.
دونك عادي صافي. حيدو هادشي هذا، واش نحتاجو الطابلو ولا لا؟ المهم انا غادي نشوف. واخا دابا غادي ندوزو ليكزامان ديال من ديال 2013 اس في تي نورمال. دونك عطاوهم لي سامبول، قالوا لي مثلا نستعمل غران ا اي بيتي ا باش نعاودو نفيريفيو. بالنسبه للنورمال لا لي نورمال، وعطاهم غران بي اي بيتي بي. بالنسبه لياش؟ بالنسبه لاليل ريسيسيف، لاليل دو لا مالادي. وي مالادي، لاليل ريسبونسابل دو لا مالادي. تري بيان. دونك اول حاجه الله يرضي عليكم غادي نجي نشوف واش عندي كان ديال دومينو ولا ريسيسيف. هذه اول ايتاب خصني نديرها. دونك غادي نجي يعني نمسح بعدا الطابلو، نمسحو الطابلو هنا، نمسحو هادشي. نمسحو هادشي. واخا دونك لا ليل ريسبونسابل دو لا مالادي. شنو غادي نقول في هاد لوكا؟ غنقول بانه لا ليل ريسبونسابل دو لا مالادي اي دومينون. علاش دومينون؟ حيت شاك انديفيدو اتان ا ان بارون اتان، ا او موان ان بارون اتان. غنكتبها. دونك لا ليل ريسبونسابل دو لا مالادي de la maladie est dominant car chaque individu atteint a au moins un parent atteint. صافي. دونك ها هي chaque individu malade a au moins un parent يديك malade ولا اتان. صافي. دونك حنا طبقنا القاعده ديالنا. ثاني حاجه غنجي غنحيد y. دونك غنقول بان لا مالادي ني با بورتي بار y car on a une femelle atteinte. شكون هي شي فيميل؟ خد شي فيميل من هنا مثلا 3-4 وديرها هنا 3-4. très bien. دابا واش لا مالادي اي بورتي بار اكس؟ واش المالادي بورتي بار اكس؟ ركز معايا الله يرضي عليك وتصنت ليا مزيان فواحد القضيه كتفكنا. الا كانت لا مالادي دومينونت، دونك الا كانت ريسيسيف غنطبق هادي، كنشوف الفي مع البير ديالها. صافي. دونك الله يرضي عليكم عقل على هادي. دونك هنا كنشوف واحد ليغيديتي، واحد ليغيديتي ماشي كنشوف الفي مع البير، كنهضر على واحد ليغيديتي اللي كتسمى بير في. غنحاول نشرحها لك دغيا باش ندوزو. ها انت شوف معايا الله يرضي عليك. شنو كتقول هاد الاغيديتي هادي؟ hérédité per في. هادي كنطبقها الا كان دومينو، ما تطبقهاش الا كان ريسيسيف. ما تصدقش، ما غتصدقش 100% الا كان ريسيسيف. حنا بغينا واحد القاعده اللي تكون فالابل 100%، ما فيهاش النقاش. هادي كنطبقها الا كان دومينو، الا ما كانش دومينو ابعد ما ديرهاش. صافي. دونك هيريديتي بير في. كيفاش هيريديتي بير في؟ ها انت شوف معايا. الا كان عندي واحد البير اتان مثلا وبورتي بار اكس، بيان سور كنفترض بانه بورتي بار اكس. دونك عندنا باغ اكزومبل غيكون عنده اكس اكس غران ام، حيت المالادي اي دومينونت غنعطيوها غران ام. انا ما شغليش في الفيميل تكون كيما بغات تكون. واش اتانت واش سان براسها ما عندناش فيها مشكل. صافي. دابا غادي نشوف واحد القضيه. البير شنو كيعطي لبناتو؟ البير تو سامبلومون كيعطي لي في كيعطيهم اكس، وكيعطي لي مال كيعطيهم ايكغيك. دونك جميع لي في ديالو غيعطيهم اكس غران ام. كلهم غياخدو اكس غران ام بدون استثناء. دونك واخا تعطيهم هم الكا نورمال، واخا مهم تعطيهم اكس نورمال، كاع ما تاثرش. علاش؟ حيت لا مالادي اي دومينونت. كيفاش غيكونوا كلهم مرض؟ علاش؟ حيت باهم عطاهم المالادي.
اذا فيما يكون عندي لا مالادي اي دومينونت وتحققت وقعت فيريفيكاسيون في لاغبغ كامله، تحققت بيرفي يعني كنلقى اب مصاب عنده بنت مريضه في لاغبغ كامله تحققت، ديك الساعه كنقول بانها بورتي باغ اكس. اما لما تحققتش تصور معايا مثلا عنده واحد الفيسان حاله عاديه ما تحققتش، الا ما تحققتش ديك الساعه ني با بورتي باغ اكس، بورتي باغ اوتوزوم. نفس الحاجه هنا غنجي لهنا عندي لا مالادي دومينونت، الحمد لله عندنا واحد الكال اللي هي ماشي صعيبه، مالادي دومينونت. غنشوف هاد القاعده هادي كتقول لك هاد القاعده بيغ في الا كان واحد البيغ اتان خص يكونوا بناتو كلهم مرض. ها هو عندي هنا واحد البيغ مريض ولكن عنده واحد البنت سليمه، ها هي دونك اكسبسيون ما تحققتش، اكسبسيون ديريديتي بيغ في دونك اوتوماتيكمون بورتي باغ اوتوزوم، ما تحققتش بورتي باغ اوتوزوم. كاين اللي غيقول لي استاذ راه تحققت هنا، لا خصها تحقق في لاغبغ كامله، خاص في لاغبغ كامله الله يرضي عليكم تحقق هيريديتي بيغ في، سي اوبليغاتوار في الشجره كامله. واخا تحقق هنا باغ اكزومبل عندنا مثلا هنايا هذه مريضه مثلا وتحققت هنا، وكاينه ما تحققتش اكسبسيون خصها تحقق في لاغبغ كامله، كنقول في لاغبغ كامله صافي. تري بيان. دونك شنو غادي ندير؟ غنقول بان لا مالادي n'est pas portée par X, car شنو عندنا le père une paire 1 et atteint et donne une fille de 3 saine. Exception d'hérédité père fille. Donc la maladie n'est pas portée par X. Donc quand la maladie n'est pas portée par X, ça se comporte par autosome. Donc je vais autosome هو اللي بقى الشباب. دونك غادي نجي وغادي نمسحو هاد الشيء هذا، نمسحوه ها هو. دونك جاوبنا على لا بروميير كيسيون جاوبنا عليها. قال لك يا سيدي دوني لا probabilité d'avoir ولا كو لو فيتوس، هاد الفيتوس هذا يكون اتان. بغينا البروبابيليتي باش يكون عندنا هاد الفيتوس هذا، هاد الحميل هذا الفيتوس، نعرفو البروبابيليتي ديال المرض ديالو. غنمشيو نحل لي بارون. دونك عندنا 2 5 2 6 ميم شوز. فيما يقولك عندنا البروبابيليتي ديال يكون عندك واحد البارون مريض كتمشي لي بارون. دونك عندنا ناخذ واحد القضيه، المالادي كيفاش دايره؟ مالادي ريسيسيف، غناخذ غرون بي يعني بوتي بي ما عندي ما ندير بها صافي غنحيدها. بالنسبه للنورمال ريسيسيف غناخذ بوتيتا، هذه ما عندي ما ندير بها صافي. تري بيان. دابا غادي نجي واحد القضيه اللي غادي عليكم، شكون هو اللي معروف، شكون هو لي جينوتيب ديالو كونو؟ لي جينوتيب ديالو كونو هو الريسيسيف، هو النورمال، هذا معروف، هذا بوتي ا، هذا وهذا معروف بوتي ا ميم شوز سهله بوتي ا. ولكن لي مالاد اي واحد في حاله سليمه في كا نورمال كلهم عندهم بوتي ا من غير لي مرض هو اللي عندي فيهم الشك صافي. دونك هذا يقدر يكون عنده غرون بي او بيان غرون بي بوتي بي، ولكن بويسكو باردون ولا غرون بي بوتي ا صافي، غرون بي بوتي ا. دونك بويسكو هاد الجوج هادو عندهم واحد لي زونفو اللي هما سان، دونك هادو اللي عندهم بوتي ا ما عندهم خداوه،
خداوهم عند لي بارون. دونك شنو غيكون عندنا هنا؟ غيكون عندنا غران بي بوتي ا، غران بي بوتي ا. علاش؟ حيت هاد بوتي ا هاديك جات من هنا وهادي جات من هنا. دونك انا غادي نجي ديريكتومون غادي ندير غران بي بوتي ا، غران بي بوتي ا. لي غاميت غران بي بوتي ا 50%، 50%. هادو نفسهم غنديرهم هنا غران بي بوتي ا 50 50 50 50. كندير لي شيكي دو كروازمون، كندير لي شيكيي كتخرج ليا 75% غران بي 25% بوتي ا. كندير لي شيكي غديرو غدير لي شيكي ضروري صافي. اذا شوف ها هما، اذا لا probabilité que le fœtus 2 ولا 3 7 soit atteint c'est 75%، 75%. صافي كنكمل. دونك شفنا الكا ديال دومينا، شفنا الكا ديال ريسيسيف، بقات لينا كيفاش نخدمو بالالكتروفوريز ولا بالطابلو. شنو هو الالكتروفوريز؟ شنو هو الالكتروفوريز؟ غنعطيكم واحد ليكزامبل اللي غادي ليكم. تصور معايا عطاونا واحد لاغبغ جينيالوجيك ما بان لك فيها والو، واحد لاغبغ جينيالوجيك كيما داروا معاهم في 2015 مثلا، في 2015 غنجبدو دابا ديال 2015 ونشوفو الالكتروفوريز ديالو 2015 عطاوهم واحد لاغبغ هي هادي ها هي. عطاوهم هاد لاغبغ هادي ياك واخا، ولكن ملي عطاوهم هاد لاغبغ هادي زادوهم واحد التكنيك كتسمى الكتروفوريز. سي كوا الالكتروفوريز؟ هي واحد التكنيك كي نو دون كوا لومبلاسمون دي زاليل، تا موضوع الحليلات لومبلاسمون دي زاليل، يعني كتعطيني كل انديفيدو شنو هو لي زاليل اللي عنده، كتسمى بيات بلي زاناليز ديال لادين، تحليل الادير صافي. اذا هاد الالكتروفوريز هادي مثلا شنو عطاوهم هنايا؟ عطاوهم مثلا، غتركز معايا دار ديالك وغادي تفهمني، ركز معايا. l'individu 1, l'individu 2, 3 اكسيتيرا. عطاهم 4 5 ديال لي زانديفيدي كلهم صافي. هنا عطاوهم اليل نورمال، هنا النورمال هاي نورمال، وهنا الاليل دو لا مالادي، لا مالادي بحال هكا بحال هكا بحال هكا. ركز معايا صافي. دابا اش كدير لهذا؟ انت كتمشي لعند لو مال، كتمشي لعند المال، عند الذكر. علاش غتقول لي علاش استاذ غنمشي لعند لو مال؟ شوف معايا، المال هو اللي عنده اكس و ايكغيك، المال هو اللي عنده اكس و ايكغيك، الفيميل ما عندهاش، الفيميل عندها اكس اكس صافي. دابا تنمشي عند المال بالضبط، اش بالضبط غنمشي لعند المال؟ المال الا كان عنده ان سول اليل والفيميل عندها جوج، هات بحال دابا هاد لوكا هادي، الفيميل عندها لاليل دو لا مالادي اي لاليل نورمال. هنا عاوتاني عطاوك هاد لا بوند هادي ايبي كبيره، بوند اللي هي ايبي. شنو قالوك هنا؟ قالك بانه هنا تلاقاو لي دو زاليل، تلاقاو لي دو زاليل صافي. دونك هنا تلاقاو لي دو زاليل، عطاوني ديك البوند كبيره، يعني لي دو زاليل تلاقاو في الميم. اذا غادي نكملوا هاد القضيه ديال كما قلنا ديال الطابلو ولا ديال الالكتروفوريز. اذا كنلعب على لو مال، كنمشي لو مال. الا المال كان عنده، باش نحيد هادي حيت كانت توقفات الكاميرا وانا عند بالي بانه كنصوروا، دونك ماشي مشكل نعاودو. دونك هنا الله يرضي عليكم ركزوا معايا، كنمشي لعند لو مال، كنمشي لعند الذكر. اذا اول حاجه كنعرف لي مال اللي عندي صافي، وكنشوف المال شحال عندهم الحالي، شحال عندهم الاليل. دونك كنشوف بانه المال عنده ان سول اليل، دونك لي مال بورت ان سول اليل اي لي فيميل بورت دو زاليل. وقتاش غيكون عند المال ان سول اليل اي لي فيميل دو زاليل؟ دونك كاينه كا وحده اللي كتكون محقه في هذه القضيه هذه، هي اكس، يعني ان المال عنده اكس وحده اي لو فيميل عندهم 2 اكس.
اذا كيفاش غنبين على هادشي؟ شنو غادي نقول لهم؟ حيت قال لهم اون اوتيليزون l'électrophorèse montre que le gène est porté par un gonozome. شنو غادي نقول لهم؟ d'après l'électrophorèse on remarque que les mâles portent un seul allèle et les femelles portent deux allèles, alors ceci coïncide avec le chromosome X, d'où le gène est porté par le chromosome sexuel X. Ça fait très bien. Deuxième cas, ان les mâles ما يكونش عندهم un seul allèle. Les mâles ما يكون عندهم جوج. الفيميل ديما عندها جوج. الفيميل ديما عندها جوج، سواء كان غونوزوم سواء كان اوتوزوم. اذا الفيميل عندها جوج ديال لي زوتوزوم وعندها جوج ديال لي غونوزوم، يعني ديما عندها جوج ديما. المال لا، المال سواء ان سواء دو، هادو هما لي بوسيبيليتي اللي كاينين، سواء اكس سواء اوتوزوم، حيت قلنا ايكغيك ما كايناش. دونك الا كان عند لو مال جوج، كتكون بورتي باغ اوتوزوم، حيت ميمكنش تكون بورتي باغ غونوزوم، حيت المال عنده اكس وحده، وديك اكس امبوسيبل مثل فيها دو زاليل. دونك شنو كنقول لكم؟ كنقول دابخي عرفتي l'électrophorèse on remarque que les mâles portent deux allèles et ceux-ci ne coïncident pas avec le chromosome X, d'où la maladie est portée par un autosome. دونك هادي l'électrophorèse كيعطيوني لي زاليل سو فورم دو بوند على شكل اشرطه. طابلو، واش كاين شي اختلاف ما بين الطابلو والالكتروفوريز؟ الطابلو بحال الالكتروفوريز، غير في الطابلو شنو كيعطيوك دي نومبر بحال هكا، عطاونا دي نومبر. مثلا غيجيو هنا غيقول لك مثلا لي زانديفيدو الافراد، وغيعطيوك بحال هكا مثلا الفرد واحد، الفرد جوج، ثلاثه. المهم الافراد لي زانديفيدو اللي عندك في ديك لابر، صافي. وكيعطيوك مثلا نومبر دي زاليل normaux, صافي. و nombre des allèles responsables de la maladie، هذا ديال المالادي. شنو هو؟ مال كتمشي مثلا كتلقى بحال هكا 1 0 1 3 2 0، يعني كتمشي لي زانديفيدو. نيميرو 1 شكون هو؟ سي ان مال، دو فيميل كنمشي للاغلوغ وكنشوف شنو عنده، صافي. دو فيميل و 3 فيميل. كنشوف لي مال، المال شحال عنده في الطوطال، كنجمع الطوطال اللي عنده واحد في الطوطال. دونك عنده واحد راه صافي، راه بورتي باغ اكس. كون كانوا عنده جوج، حيت لي فيميل ديما عندهم جوج، كون كانوا عنده مثلا بحال هكا تا هو عنده في الطوطال عنده جوج، تا هو ديك الساعه غادي تكون بورتي باغ اوتوزوم. دونك هادشي اللي كاين. الالكتروفوريز ولا الطابلو بعض المرات كيعطيوهم لينا باش نحددو واش بورتي باغ اكس ولا بورتي باغ اوتوزوم. وهاد القضيه اللي عليكم كنمشيو غير عند لي مال وكنشوف النومبر اللي عندهم. الا كان لي مال عندهم واحد تفكر بانه اكس، الا كانوا عندهم جوج راه اوتوزوم. دونك هادشي اللي كاين. دونك حاولت نعطيكم واحد الريزومي جلوبال على جينيتيك هيومان، كيفاش نعرفوا دومينون، كيفاش نعرفوا ريسيسيف، القواعد اللي غنستعملوهم، خصوصا هاد القاعده هادي وهاد القاعده وهادي الالكتروفوريز. ولا يرضي عليكم كيما قلت لكم هادشي راه كاين حتى هو في الانستغرام، دونك دخلوا وباش تكون الاستفاده اكثر. دونك هادشي اللي كاين. نتلاقاو في الحلقه الجايه ان شاء الله، والسلام عليكم.